السلام عليكم، الله يصبحكم بالخير جميع، وصلوا على النبي عليه افضل الصلاة والسلام. كل عام وانتم بخير. بالنسبة للاخوان اللي يستفسرون عن توانك السكس عرشه صغيرة شد الرياض، متوفر عندي اثنين لكم التصوير. طبعا زي ما قلت لكم حديد ابيض كله كامل، مواصير سباكه، هذه اللي يسمونها مواصير سباكه عشان ما تحلي وتخرق على طول. العرشه الصغيرة، هذا العرشه الصغيرة، لا قال لك عرشه صغيرة، هذه عرشه صغيرة. متوفر عندي اثنين، 16,000 يعني 18 طن. يجي ملموم على السكس ويجي حلو، ما يجي لك لا يمين ويسار، طالع بارز من يمين ويسار. متوفر عندي اثنين. واللي مو عارف العرشه الكبيرة، هذه العرشه الكبيرة، شفتوها؟ هذه العرشه الكبيرة، هذه العالية. طبعا شروق الخرج عندي باقي واحد. اللي له نظر بحط رقم التليفون ونقول مرحبا ومسهلا بالجميع. الوف اثنين كبار واحد صغير، دعمية ناعمة مو من الدعميات الكبار. هذا الشروق الخرج وهذا شد الرياض.